بزي زخونة حجازي بزي زخونة ردائي وددخا خلخا كاب زيرو تبقيسكا نيتورك بزي بالكا مقدي كابزي تبقيسكا هابتام نخد كون كابدكا يخيلي من الباش زي فتحو خوين خسمعك خيلي انتو غانا قن إذن شوعات والفتات نهي تحساسبا والفتات انت دا اللواخا هفتام زي تخونو المغنيات يلا إذن شوعات زياتن مني نسكن رأيين حدا نزسلطوم سبات وي هفتام نزخونو سبات مصنع بخمي درجة أبز درجة بتصيحهم بخمي مجدي انتهي تتقيمهم أبز درجة بتصيحهم يلقاق تصنعهم كتكلالك كتكني يبلكان كتحسد يبلكان كنات حسدنا مكانينت قلمله أبغى كل يبلون انتهي دا مصنع كابيم تبقيسهم نابز درجة بتصيحهم يلقاق تصنعهم كتكلالك نعاتهم بزصنع خيو قصري نعاتهم بزصنع خيم قصري من قدخه تحصروا لها مالتي قصر خلته بزعبا مصا هيوتك طر حلافنت وسد حلوف هيوتك حلوفي حلافنت ايتوسدلو وددخه ديخه تبوساقيل كديخه عبيخه كرتد ديخه إلك حلافنت ايتوسدلو زناتك حلافنت اينبره ناي سدراخا نايت محبرسبكا نعوق دفو سخا حلافنت كتوسدلو زلكا مصا هيوتك بناي حلوف هيوتك ايتشقرر ايتبساجو حلافنت كتوسد زلكا ناي مصا هيوتك سلسته تحت اتاويتات نبر اتتتو نسو يكونن هابتخا اتتترفو يهافتخا 1 مليون كتركب تخلي خا بورحي 1 مليون وصاتات انت دا توصا لخا هافتا ما يكون كان نسخ اختفت ما يتخلنا اتز ترفك يا هابت زحسب اتز اتخا يكونن هابتخا اتز ترفك سلازي تحتي اتاويتاتك ختنبر كتقلال لك 4 5 كل غزي نبلو صقمات فتح أبكندي بك هانف نفت بالجنزب بين ركب كمزي غمزي نو كمي جرت أجمعت فتح الكحسب السيوتي زي قارص فلفلنا أتو زنت سألك أجمعت كتفتح لك استأجم سك النحجي تزراريبنا لينا زخون يكون واقع خف الخلينا أبنت أب حدا بوتا زلوا محبر سب بتصم اماي بقى قحتيو خون خلي بقى غرورو نقيصو سومنا دي اوارح ماي طفي اخت كون تخليا سخاب بوت ماي حيسكا نافت بوتا تخيدكا واغا زواغي يو خمسلكا نو نحنت فيستو خندزي نو اغدللي قال نو بريغا يندامص سب زعدغو بزبل كاي واغا مخنياتو شجر يزي صقم كتفتح لك خاتمه زلخا كم ذا عينتات تحساسبه كله كالو افتي صقم زلو او كتتكر لك حموشته نشلمات ويك ان معرق قلمله كتوخ يبلكان تايزوخ لك نيشتي نجر تعوت مش بقى فلوطو لي هفتامي متحازي باللين بقى على ما يتصورني زخبرت عما تعدق زخبرت موبايل تعدق زخبر مكينة تعدق هافتام كوين كابقى كترأ تدل بقى كل سب سجدلي بقى فلتني أنا متحازي باللين هافتامي دابلكا كتقرر تدل ويكا أريخ تقبر تدلي كتوخي بالكا نخنزيتات أمونغو هافتام التحساسبا زلو سبن أمونغو دخا التحساسبا زلو سبن فللياتو مزيو
እታ ሃፍታም ኣተሓሳስባ ዘለዎ ሰብ ኣይህወኽን ትዕግስትሎም ኣለዎ ትድኻ ኣተሓሳስባ ዘለዎ ሰብካ ህውኽ ድሽተ ዕዳጋ ዝጠልቦ ሞያ ተምሃር ዕዳጋ ዝጠልቦ ክእለት ይሃለኻ ዕዳጋ ዝጠልቦ ንግዲ ይሃለኻ ብዙሕ ግዜ ንሕና እቲ ክእለታትና ድዩ እቲ በቃ ሞያታትና ገለመለ እንመሃሮም ነገራት ዕዳጋ ዘይጠልብዎም እዮም እዚ ሓበሬታታት ንእክቦም በቃ ብዙሕ ግዜ በቃ ንሓስቦም ነገራት ሲ ዕዳጋ ዘይጠልብዎም እዮም ሕጂ ዕዳጋ ኣብ ዘይጠልቦ ነገር ኣቲኻ ሓይልኻ ይተባኽኖ ንኣብነት ኦልሞስት ን5-6 ዓመት ንዝተፈላለዩ ኣዋልድ ኣብዚ ዓዲ ትግርኛ ዝዛረባ ይሓተን እሞ እንታይ ዳ ትመሃር ኣለኽ እንታይ ኢለን ሜክኣፕ ብላ ኣይዶን ኖ ክሳብ ሕጂስ ክንደይ ኣዋልድን ሜክኣፕ ተማሂረን ዘለዋ እንዴ እግዚአብሔር ይዋነን ምክንያቱ ልዕልተን ሜክኣፕ ዝገብራ ኣዋልድ ሲ እተን ሜክኣፕ ዝመሃራ ዘለዋ በዚሕን ሕጂ ታ ዕዳጋ ፀቢብ ኣላ ማለት እዩ ሃፍታም ክኾና ይክእላን በዚ ዓይነት መንገዲ ብዙሓት ኣቴና ዘለዋ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ትመሃሮ ነገር ዕዳጋ ዝጠልቦ ክኸውን ኣለዎ ዕዳጋ ሳነፍነፍ እንዳበለ ዝጠልቦ ነገር ክኸውን ኣለዎ እታ ሻብዒትኻ እታ ኩሉ ግዜ ንዘራረበላ ቀጻልነት ያለኻ በቃ ተስፋ ይትቁረጽ ሓንቲ ነገር ጅምር ኣቢልካ ኣይትግደፋ ንፉዕ ቲክቶከር ክኸውን ተይልካ በቃ ሰብ ላይክ ኣይገበረለይን ሼር ኣይገበረለይን ኢልካ ክትጎድፎ ይብልካን ተስፋ ውጽኢት ክትሪኦ ኣለካ ክሳዕ መወዳእታ ክትጓዓዝ ኣለካ ንግዲ ጀሚርካ ድኳን ሰባይ መጸነን ኖ ክሳዕ መወዳእታ ክትሪኦ ኣለካ ዝኾነ ነገር ትጅምሮ ነገር ቀጻልነት ክህልዎ ይኽእል ኣለዎ ኣብ ቀጻልነት ዓወት ዝመጽእ ጀሚርካ ትጎድፎ ተኾይንካ ኣይትዕወትን ኢኻ ስለዚ እዘን 7 ወልፍታት እንተ ኣለዋኻ ከም ሓደ መበገስ ዘይብሉ ወድድኻ ሃፍታም ንኽትከውን ዘለካ ተኽእሎ ልዑል እዩ እዘን 7 ነገራት ከም ወልፊ ጌርካ ሕዘን ወልፊ